عامل الماتشات اللي دي زي دي حقيقة. يمكن كمان اكبر دليل زي ما قلت الوداد بيتغلب من الملعب المالي رغم الفروقات الفنيه، لكن البدايات دايما في حمى البدايات والحمد لله. كانوا النهارده رجاله، حتى الاولاد اللي اول مره يشاركوا كانوا على قد المسؤوليه، خاصه زي ما بتكلم مع حضراتكم اليو ديانج. اليو ديانج من افضل الصفقات في يمكن 10 سنين الاخيره للنادي الاهلي. عندنا لقاء مع اليو ديانج عريس اليوم وصاحب الهدف، هدف الانتصار على سونديب في النيجر. نشوف اللقاء ونرجع مع حضراتكم. وببارك لك النهارده على الفوز وعلى الهدف، مباراه كبيره، وده دايما المستوى المنتظر واللي بنشوفه كل مره من اليو ديانج. السلام عليكم. دابور تو دابور فيليستاسيون ا ليكيب اي فيليستاسيون ا تو لي فانز دي الي. Ça a été un grand match, ça a été un grand match, un match à l'extérieur et un 3 points. Donc ça félicite, c'est un travail d'équipe. Donc on est bien parti pour la nouvelle Ligue des Champions. وطبعا بيقول السلام عليكم وبيبارك لزمايله وبارك لفرق الجماهير النادي الاهلي. بيقول الماتش طبعا كان ماتش كبير، وماتش بنلعبه في اول بطوله افريقيا في منافسات البطوله الجديده، والماتش خارج الارض، وكان يستلزم تركيز واداء جيد، والحمد لله احنا عملنا ده وحققنا فوز وحققنا اول 3 نقاط، يعني اول فوز في المسير. اليو ديانج اصبح واحد من اللعيبه اللي جماهير النادي الاهلي بتعشق اليو ديانج وبتحب اليو ديانج، وثقه كبيره جدا بتضعها جماهير الاهلي في اليو ديانج، ودي نقطه مهمه جدا وشيء كبير جدا. واي Déjà, ça fait plaisir d'attendre, ça fait plaisir d'attendre ça. Et à chaque fois quand je sors, j'ai les supporters, ils m'accueillent comme ils m'accueillent énormément bien. Donc, je suis fier et ma prestation, elle est bonne. Donc, c'est pas moi seul, c'est l'équipe. Donc, je peux y rien faire sans l'équipe. Donc, je remercie mes coéquipiers. Donc, ils m'ont bien accueilli depuis le premier jour jusqu'à aujourd'hui. Et j'essaie de faire le maximum et je vais continuer à faire le maximum pour l'équipe, Inch'Allah. وهي يسعدني اسمع حاجه زي كده، وانا فعلا بخرج في اي حته بشوف جماهير بيعاملوني ازاي بحب، وحاجه زي كده تسعدني، وحاجه زي كده بتساعدني ان ادي كويس في الملعب. وبالنسبه للفوز ده بشكر زمايلي عليه، وادائي كويس بشكر زمايلي عليه، لان مش ممكن انجح من غير مسانده زمايلي في الملعب، وانا احاول ابذل قصارى جهدي لافضل ادي افضل اداء عندي عشان جماهير الاهلي، عشان استحق الحب والتقدير منهم. النهارده 3 في نص الملعب، ديانج، حمدي فتحي، واكرم توفيق، وتبادل الادوار ما بينهم في ارض الملعب، والزياده الهجوميه اللي بيعملها اليو ديانج ادت النادي الاهلي الافضليه النهارده في اللقاء. Oui, c'est le conseil du coach. Donc on est obligé de l'adapter. Donc on est obligé de nous adapter pour les consignes. Donc aujourd'hui on a joué trois milieux de terrain. Donc ça a fonctionné. L'essentiel c'était les 3 points et on a eu les 3 points. Donc ça veut dire qu'on a bien appliqué les consignes. Alhamdulillah. اه طبعا دي تعليمات المدير الفني، ولازم طبعا نطبق تعليماته بالشكل اللي هو عايزه. احنا عملناها، لعبنا 4-3 في وسط الملعب النهارده وطلعت كويس، لان يعني بتعليمات المدير الفني، وساعدتنا نحقق الفوز النهارده ونكسب 3 نقاط اللي هو اول فوز. اخيرا انا بشكره وبقول له مع كل هدف وبطوله يجيبها هنجيب له احنا فوزدو كتير، عشان عارف ان هو بيحب الفوزدو. Ouais, c'est l'un de mes fruits secs préférés, donc j'aime bien, merci. نجيب لك فوز كتير. ان شاء الله، شكرا. من وقت المكسرات اللي بيحبها، بشكركم، ميرسي.